كريسبي رول مقرمش وما تتخيلون كيف لذيذ. نحمر البطاطس وأصابع الدجاج في القلاية الهوائية مرة واحدة لأنها ما شاء الله حجمها كبير، 15 لتر. للصوص مايونيز وكاتشب وخردل ورشة فلفل أسود وملح. نجي للحشوة، تورتيلا وجبن تشيدر شرايح، أصابع الدجاج والبطاطس والصوص اللي سويناه وهالبينو وفلفل بارد شرايح، وآخر شيء شوي من جبن موزاريلا مبشور وهذا اختياري. ونسكرها مع الأطراف ونلفها ونثبتها بالعجين، بعدين نقلبها في اللبن ثم في الدوريتوس، وبكذا تكون جاهزة للقلي. وبالعافية. ومساء الورد وبسم الله. نبتدي سوا وصفتنا اللذيذة. عندي زبدة وزيت، بضيف البصل والثوم والفلفل الأحمر المجروش وأقلب المكونات شوي. بعد كده بضيف الربيان، ميكس كل المكونات لما ياخذ لون، رشة ملح، فلفل أسود حسب الرغبة، وأهم مكون صلصة الزبدة بالليمون من بوك. صلصة مرة لذيذة غنية كريمية مثل ما انتم شايفين. استخدمتها مع الربيان، تقدرون تستخدمون أي نوع سمك تحبون. ما أخذت مني دقائق، مع رشة بقدونس صارت جاهزة. قدمتها أنا مع بطاطا بيوريه، تقدرون تقدمونها مع أي شيء تحبونه. طبعا الصلصة مرة لذيذة سهلة سريعة، وفرت علي وقت كثير. رشة بقدونس وكذا صارت جاهزة. الطعم مرة يمي، نكهة الليمون والزبدة مع الأسماك الربيان شيء خرافي، وعوافي علينا وعليكم.